اسعار هيونداي الانترا المستعمله في مصر. وانا رجعت السلسله دي لسبب واحد بس، عشان اقول لكم احنا ليه بطلنا نتكلم عن المستعمل، او انا ليه بطلت اتكلم عن المستعمل. الانترا اتش دي الجيل الاول من 2007 ل 2011 سعرها بيتراوح من 400 ل 620 الف حسب السنه والحاله، والحالات الكويسه ل 150 الف كيلو، والكلام ده سعرها هيكسر ال 600. وحاجه غريبه جدا اللي احنا بنعتبر ان 150 الف كيلو ده حاله كويسه بقى واستخدام طبيب ولقطه عبس. الام دي من 2012 ل 2016 سعرها بيتراوح من 550 الف ل 750 الف، واللي ب 550 دي هتلاقيها كلبه مقلوبه بتاع 7 مرات مثلا. وانا حقيقي مش فاهم ليه في بني ادم ممكن يدفع 750 الف جنيه في عربيه بقى لها 10 15 سنه، وكمان مثلا مش مرسيدس او بي ام، فقول جايبها للمنظره. بجد حاجه مش مفهومه بالنسبه لي. الاي دي من 2017 ل 2020 سعرها بيبدا من 750 وبيوصل ل 900، وهنا لازم واقفه بقى. العربيه دي حرفيا بتتباع زيرو دلوقتي وسعرها بيبدا من 900 وحاجه، فانت بتجيبها مستعمل ب 900 ليه؟ لا فهمني بقى. هتقول لي اصل الجديده تقفيل محلي انما دي كور. يا عم محلي بس على الاقل زيرو. الناس في مصر بيستهينوا قوي بالكيلوهات، مش عارف ليه، يعني بيعتبروا مثلا اللي هو 50 60 الف كيلو ده ولا حاجه. يا جدعان دول 50 60 الف كيلو في ارض مصر بالمطبات بالنقر بكل الكلام ده، ازاي بتستهينوا بالكلام ده؟ السي ان 7 من 2020 ل 2023 اللي قبل الفيس ليفت سعرها من 900 لحوالي مليون 100. واقول لكم حاجه، دي اكتر سعر منطقي فيهم لحد دلوقتي. فمن غير ما اطول عليك، قول طول يا ابو السفاسيف، قولوا لي ايه العربيات المستعمله التانيه اللي عايزين تعرفوا اسعارها عشان اوريكم سوق المستعمل واصل لفين. لو عجبك الفيديو وبتحب العربيات ما تنساش تعمل فولو او سبسكرايب.